وبارك فيكم وأسعدكم أينما كنتم. اليوم أقدم لكم طريقة هذه دبابيس الدجاج. جبناها ما كان في المحل اللاهي، أول مرة أطبخها طبعا. دائما أطبخ انصاص صدور عادي، هذه أول مرة أطبخها. غسلتها بدقيق. الدقيق طبعا ينظف كل اللحوم والدجاج والسمك، مرة أحسن شي جربته في حياتي. هذا البهارات عبارة عن كمون وفلفل وبهارات مشكل وبودرة ثوم وبودرة بصل وملح. أنا أكلي تقريبا أكلي لازم يدخل هالكركم، حتى أحيانا نحط في الدقيق لو جيت أصلح خبز أو أصلح أحط أحيانا عادي في الدقيق اللهم صل على نبينا في الخبز. قاعد أحرك طبعا ما تحرك زين. أنا فصلت التلفون الكاميرا حق الجوال وحركت براحتي. هذه ملعقة، يمكن ملعقتين خل أبيض، الله أعلم عن صحته، بس فعلا يفرق في الطعم. إذا حطيتيه في الأكل الخل يفرق في الطعم ويعجل أيضا في النضاج. الحين عززت الطعم ببشرة ثوم وحطيته عليه، ما أدري راس نص، ما أدري كم حطيت. هذه دبابيس الدجاج بعد ما خليتها ترتاح نص ساعة. هو أفضل إنها تقعد أكثر، بس أنا كنت مستعجلة. هذا كله كان قبل يمكن الساعة 11، قبل يوم الجمعة، قبل صلاة الجمعة. الزيت طبعا ما يكون حامي مرة، شوفوا مو حامي مرة، وسط، لأنه لو حامي مرة بيحمرهم، هم لسه ما نضجوا. قليتهم على مرحلتين. ما شاء الله اللهم بارك. هذا الشكل النهائي، وهذا اللي جوا الوسط طحينة زينتها بقدونس. هذه نسميها احنا هريش، بس حبوب قمح، وحطيت عليها ملعقتين شوفان، حتى يقدر الواحد يسويها بشوفان. طبعا على عدة مراحل، نعمل لها موية لين تصير كذا قوامها، ويقدر الواحد يصلحها لبن حامض، تطلع مرة لذيذة، وياكلها على أي شيء، على مرق، على لها عدة صوصات. وكنت أذكر زمان كنا نحطها بحبوب سمرة، مو كذا بيضاء. أذكر كان يقولوا البر البلدي، بس كان طبعا يفرق طعم كمان غير هذا الله أعلم شو، يمكن الدقيق نفسه وبيخلى حبوب، ما أدري. شوف كيف طبعا اللون الأبيض بسبب الشوفان. هذا سمن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. هذا العسل بقى في الأخير حاطين عسل. هذا احنا نقول لها مقالي حرض، مقالي من الحجر، نستخدمها بكثر في الطبخ. وفي الطين آخر شي حطيناهم على الرز، اللهم بارك. وهذه بطاطس في الفرن. شوف الرز اللهم بارك كيف نثري. ولا تنسوني في اللايك والاشتراك، الله يسعدكم ويبارك فيكم، وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.